السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، مرحبا بكم في قناة تيس وسيرفيس دو إيليرنينغ. اليوم إن شاء الله غادي نبداو كما شفتو في لابوندانونس مجموعة ديال لي فيديو ديالنا اللي عندها علاقة بسيمابس تولز. كما شفتو سيمابس تولز عندو علاقة بلي كارت كونسيبتويال. دونك غادي نحاولو نتعرفو إن شاء الله في 4 ديال لي فيديو. أولا غادي نبداو نهضرو على تو سكي تيوريك على لا كارت كونسيبتويال، وفي نفس الفيديو غادي نشوفو كومون تيليشارجي انستالي لو لوجيسيال. في الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نتطرقوا للانترفاس، غادي نحاولوا نشرحوا لونفيرونمون ديال هذا اللوجيسيال. في الفيديو الثالث غادي نشوفوا كومون كريي لا كارت كونسيبتويل ونستعملوا كاع الاشياء اللي كيوفرها لنا هذا اللوجيسيال، اي ونشوفوا الميناج، غادي نتعرفوا على الميناج شنو كنعنيو به، وبيان سور لا ميزون باج اوتوماتيك. في الفيديو الرابع غادي نشوفوا جواندر دوكيمون ليكسبورتاسيون اي ميتر لا كارت دون ان سيرفر. دونك هكا غادي يكون عندنا 4 ديال لي فيديو ديالنا. دونك نبداو باول حاجه واللي هي مهمه. شنو هو سيمابس تولز؟ دونك سيمابس تولز سي ان لوجيسيال gratuit. Donc il permet de créer des cartes conceptuelles. Donc هذا اللوجيسيال هذا شكون اللي صوبو لنا؟ دونك تصوب انطلاقا من واحد مجموعه الابحاث اللي دارت في فلوريدا في الانستيتوت فور هيومن اند ماشين كوغنيشن IHMC. دونك سي ان لوجيسيال اللي هو غراتوي كما قلت كيصوب لينا لي كارت كونسيبتويال. دونك السؤال اللي غنطرحو شنو هي لا كارت كونسيبتويال؟ غادي نعطيها بواحد الطريقه بسيطه ونخلي لكم انكم نتوما تمشيو وديروا لا ريشيرش ديالكم على مجموعه ديال الامور متعلقه بلا كارت كونسيبتويال. دونك لا كارت كونسيبتويال هي واحد لوتي دابرونتيساج، هي واحد لوتي غرافيك اللي كتمكنني انني ندير لورغانيزاسيون لا بلانيفيكاسيون ديال مجموعه الامور خاصه بكل واحد، سواء ابرونون سواء دكتورون سواء ايتوديون سواء بزاف ديال الناس. دونك ممكن انا ندير لا بلانيفيكاسيون ديال البروجي ديالي، لا بريزونطاسيون اورال الا بغيت نصوب ندير لا بلانيفيكاسيون، البرين ستورمين كتعاوني في لا ريفليكسيون، ندير دي سانتيز. دونك هي وسيله جد مهمه، لان الدراسات تثبتات ان اي حاجه مصوبه وكتشوفها العين هي افضل من انني نشوفها سو فورم دو تكست. دونك هاد لوتي كتمكنني كما قلت انني ندير واحد لا ستركتوراسيون، واحد لورغانيزاسيون، ندير واحد لو نومبر كبير ديال لي زانفورماسيون. دونك شنو هو البرانسيپ ديال لا كارت كونسيبتويل؟ لا كارت كونسيبتويل كتعتمد اول حاجه على الكونسيبت، وملي كنقولوا الكونسيبت هو لوبجي، هو داك ليفينمون. ايضا كتعتمد على لي مود دو ليزون اللي غالبا كيربطوا ما بين جوج ديال لي زوبجي وكيكون بيناتهم واحد لو فيرب. الحاجه الثالثه سي لا بروبوزيسيون، والحاجه الرابعه لا ستركتور هيرارشيك ديال لا كارت كونسيبتويل اللي هي ايضا مهمه، كيفاش غتكون لا كارت. وايضا كاينه لا كيسيون سونطرال اللي هو البروبليم ا ريزول، يعني داك المشكل اللي غادي نصوب عليه لا كارت كونسيبتويل ديالي، وهي الضد ديال لا كارت مونطال. دونك كاين فرق ما بين لا كارت كونسيبتويل اي لا كارت مونطال. بيان سور اي حاجه بغيت نصوبها مانيسكري ومن بعد نقلبها لا كارت كونسيبتويل ديالي. دونك شفنا واحد النظره سريعه على لا كارت كونسيبتويل. الان ان شاء الله غادي نمروا اننا نشوفوا كيفاش نديروا تيليشارجمون دو لوجيسيال وكيفاش نديروا لانستالاسيون. خليكم معايا. الوغ رجعنا لكم. دائما باستعمال جوجل كنجي لا باغ دو ريشيرش كنكتب سيمابس بلوتو سيماب تولز، فوالا، وكنمشي للسيت الرسمي ديالو، فوالا اللي هو هذا، كندير عليه كليك. دونك كما قلت هاد اللوجيسيال الي غراتوي، و لو سيت كي بروبوزي عليك انك دير تبرع، فوالا. دونك كتجي هنا كدير، دونك ممكن انك تشوف لو سيت فيه بزاف د الاشياء، فيه دي سيبور كيعاونوك تشوف لا كارت كونسيبتويل. دونك كنديرو كليك في داونلود و تيليشارجي. دونك هنا كيديك لواحد لاباج اللي قبل ما دير تيليشارجمون كيطلب منك انك تعمر واحد الفورمولير فيه معلومات لي مايل باش الا بغيتي تواصل معاك. دونك هنا كتعزل واش سيمابس تولز سيرفر تولز فور ايباد ولا فور تولز. دونك كنعزلو سيمابس تولز، فوالا كنديرو ليه كليك. دونك كما قلت هنا كتعمر واحد الفورمولير فيه مجموعه ديال المعلومات اللي ماشي زعما معلومات اللي هي صعيب انني نعطيها. لي مايل، دونك اي واحد عنده ايميل ديالو، لو نون برينون، فوالا من دولة وعلاش غادي تخدم هاد اللوجيسيال.
واش pour l'éducation, واش pour l'enseignement, واش pour l'entreprise. voilà. دونك هنا كنهبط. دونك هنا كما كتلاحظوا كنهبط كنلقى téléchargement CMAP Tools لا فيرسيون اللي كاينه واللي هي 6. دونك كتلاحظوا ان هاد لا زون ما كتاكتيفا حتى كنعمر هاد لي زانفورماسيون. دونك غادي نحاول نعمرهم بسرعه. لو نون برينون دونك من تيب éducation مثلا l'enseignement supérieur. دونك فوالا كاين مجموعه non lucratif, l'enseignement supérieur par exemple, l'organisation supérieure, pays c'est Maroc, Morocco, non. Alors هنا واش les fenêtres يعني كنقصدو بها Windows, Mac ولا Linux, donc c'est pour Windows. وهنا كتدير زائد جوج اللي هي 5 باش كنقولوا له اننا حنا ماشي روبو وكنديروا سوبمايت ولا سومتر بلوتو. دونك هنا كي لانستالاسيون كتطلب انها تكون واحد لونفيرونمون جي ار او. دونك في الانستالاسيون راه هو كيقادها. وهنا كنختاروا من سيستم واش ويندوز 32. دونك بما اننا درنا له ويندوز دونك على حسب النوايو. ملي كنقول نوايو باش تعرفها كتمشي للبروبريتي ديال لورديناتور ديالك تما كتعرف واش عندك ويندوز 32 ولا ويندوز 64 الا الناس اللي عندهم الماك الناس اللي كيخدموا بلينكس. دونك كنختاروا ويندوز مثلا بالنسبه لي انا غنختار ويندوز 32. دونك ديجا اللوجيسيال ديالي عندي. دونك غادي نشوفوا ديجا بيان سور تيليشارجيتو نشوفوا لانستالاسيون ديالو. خليكم معايا. دونك كنجي فوالا البوان اكزي ولا ليكزيكوتابل. دونك كندير عليه دبل كليك. دونك هنا ملي كنديرو دبل كليك على ليكزيكوتابل دونك كيدير ليكستراكسيون ديال لي فيشي. دونك باش كيوجدنا اننا نديرو لي زيتاب بور سويفر. دونك سويفون ما كاينش شي حاجه صراحه اللي صعيبه. جاكسبت لا ليسونس اي كدوز لنا لانستالاسيون ديال لو لوجيسيال. دونك هنا كيمر لي زيتاب دانستالاسيون. دونك لا ليسونس l'installation. دونك كنبقى نتبع next suivant. voilà j'accepte la licence. دونك اوتوماتيكمون كيدير l'installation. دونك وكيدوزني الديماراج ديال اللوجيسيال ديالي. دونك انا ديجا اللوجيسيال عندي il est installé. دونك suffit de j'accepte وكندير next. دونك غادي نشوفو كومون ديماري هاد لو لوجيسيال. دونك كيما قلت فوالا كيدير لي ليكون ديالو CMAP Tools. كندير عليها دوبل كليك. فالCMAP Tools فيه جوج ديال لي فانيتر برينسيبال. كاينه لا فانيتر في وكاينه لا فانيتر فين كنخدم. دونك ملي كنخدم لا كارت كونسيبتويل فوالا من بعد ممكن انني نشوفها في لا فانيتر الثانيه اللي هي في. دونك كيما قلت فوالا سا سي لا فانيتر في عندها لاكرون دو لوجيسيال. دونك باش كنبدا نخدم اول مره كنمشي للفيشي كندير نوفيل سمر. دونك كتعطيني هاد لا فونيتر هادي وهنا غادي نبدا الخدمه ديالي بدوبل كليك. دونك ان شاء الله في الفيديو الثاني غادي نحاولوا نتعرفوا على الانترفاس ديال هذا اللوجيسيال ونحاولوا نشرحوها بواحد اللغه بسيطه. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. تتبعوا معايا ان شاء الله في الفيديو الثاني ان شاء الله بحول الله. شكرا على المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.